شنت تركيا هجوما مسلحا على الأكراد في شمال العراق في 18 أبريل بالتوقيت المحلي. وأعلن وزير الدفاع التركي أكار عن عملية عسكرية واسعة النطاق عبر الحدود، وقال إن عمليتنا تسير بسلاسة كما هو مخطط لها، وقد تحقق هدف المرحلة الأولي. ووفقا لمكالمة الفيديو التي أجراها أكار في اليوم نفسه، استخدمت العملية العسكرية التركية بشكل أساسي الضربات البرية والجوية المشتركة، حيث نفذت قوات الكوماندوز العسكرية هجمات برية، وكان سلاح الجو عبارة عن طائرة نفاثة ومروحيات وطائرات بدون طيار، ونفذت غارات جوية واسعة، ونجحت في تدمير عدد من أنفاق المخابئ ومستودعات الذخيرة. لا تزال العملية العسكرية التركية حساسة نسبيا، لأنها تقع حاليا في فترة الحرب الروسية الأوكرانية، وفي هذا الوقت تعيش القوات الروسية في الشرق الأوسط في فترة فراغ، وشنت تركيا هجوما مسلحا عبر الحدود، والسبب هو مثل الهجوم السابق على القوات المسلحة الكردية نقطة. الحقيقة أن الجميع في العالم يعرف من الذي دعم القوات المسلحة الكردية، كما أن تركيا تستغل هذا الوقت، ولم تقاتل القوات المسلحة الكردية في شمال سوريا، واختارت شن هجمات عسكرية عبر الحدود على شمال العراق، والسبب هو أنه لا يزال هناك عدد قليل من القوات الأمريكية في سوريا، بل هو أيضا لتجنب سوء الفهم مع الولايات المتحدة. لذا فإن تركيا لا تخشى سوء فهم العراق. بالنظر إلى شكلها الحالي، فإن تركيا العضو في الناتو لا تخشى سوء فهم العراق، لكن وزير الدفاع التركي أوضح في هذه العملية العسكرية أن جيشه دخل أراضي العراق، فهل يعتبر ذلك غزوا لأراضي دول أخرى؟ في هذا الوقت كيفية تعبير الناتو عن موقفه وكيفية تحديد هذه العملية العسكرية قد تصبح المفتاح لها، لكن الناتو في هذا الوقت في وضع أكثر حرجا، سواء كان ذلك بسبب السمعة الدولية للناتو أو دعم الدول الأعضاء. في الوقت نفسه لم تحصل القوات المسلحة الكردية على دعم السلاح والرأي العام والمواد مثل أوكرانيا. يمكن القول إن هذه العملية العسكرية هي في الأساس ضربة أحادية الجانب من قبل الأكراد. أما إلى أي مدى ستفعل تركيا ذلك؟ فمن تصريح وزير الدفاع التركي يمكن أن نرى أنه هدف رئيسي للجيش التركي منع القوات المسلحة لحزب العمال الكردستاني من بناء أوكار حولها والحصول على موطئ قدم قوي. طالما وجدت تركيا أي علامة على النشاط، فإنها سترسل بالتأكيد قوات عسكرية لضربها. ومع ذلك، ولأسباب تاريخية وعرقية ودينية وجيوسياسية، لن تتمكن تركيا من القضاء تماما على القوات المسلحة لحزب العمال الكردستاني على المدى القصير، وقد تحدث عمليات عسكرية مماثلة في المستقبل، في حين يجب على تركيا أيضا أن تكون حذرة من جنوب شرق وشمال شرق العراق وشمال سوريا، لأن هذه المناطق يسكنها أيضا الأكراد، الذين قد لا يكونون من نفس جنسية حزب العمال الكردستاني، لكنهم ينتمون إلى نفس الشعب، وهم مرتبطون ارتباطا وثيقا ببعضهم البعض. لذلك تشعر تركيا بقلق بالغ إزاء منع القوات المسلحة لحزب العمال الكردستاني من تشكيل زخم لإنشاء قواعد عسكرية في شمال العراق أو شمال سوريا ومناطق أخرى. من المستحيل القضاء تماما على هذه القوات المسلحة. في الواقع فإن العمل العسكري التركي في شمال العراق، أي داخل منطقة الحكم الذاتي الكردية العراقية، يمارس في الواقع ضغوطا على حكومة منطقة الحكم الذاتي الكردية العراقية، وأكثر من ذلك هو إجبار حكومة منطقة الحكم الذاتي الكردية العراقية لقمع القوات المسلحة لحزب العمال الكردستاني والأنشطة على الأراضي العراقية. ولا شك في أن تركيا ستواصل الاهتمام بهذا المكان في المستقبل، وستبدأ العمليات العسكرية التركية في أي وقت.